أهلا بك مشاهدنا الكريم في حلقة جديدة من آخر إنذار. النهاردة ربنا من خلال هذه الحلقة بعت لك رسالة بيقول لك: لا تفعل بنفسك شيئا رديا. لا تفعل بنفسك شيئا رديا. تعالوا مع بعض نشوف العبارة دي قالها مين، اتقالت لمين، وإزاي كانت سبب بركة لشخص بعيد كل البعد عن الرب يسوع المسيح. أهلا بيك يا دكتور عادل. كلمنا النهاردة يا دكتور عادل عن سجان فيليبي، شخصية سجان فيليبي. هذا الشخص قاسي القلب، وزي ربنا بعت له إنذار وتحذير، وزي هو استفاد من هذا الإنذار وهذا التحذير. الموضوع ده موجود في سفر أعمال الرسل أصحاح 16. بولس وسيلة اتضربوا واتقبض عليهم بسبب شهادتهم للمسيح، مش بسبب أي حاجة غلط. وبعدين يقول الكتاب هنا: فوضعوا عليهما ضربات كثيرة، اللي هم الولاة والمسؤولين، وألقوهما في السجن. وأوصوا حافظ السجن اللي هو سجان بقى بتاع فيليب موضوعنا أن يحرسهما بضبط، وهو إذ أخذ وصية مثل هذه ألقاهما في السجن الداخلي وضبط أرجلهما في المقطرة. ونحو نصف الليل كان بولس وسيلة يصليان ويسبحان الله، والمسجونون يسمعونهما، فحدث بغتة زلزلة عظيمة حتى تزعزعت أساسات السجن، فانفتحت في الحال الأبواب كلها وانفكت قيود الجميع. ولما استيقظ حافظ السجن ورأى أبواب السجن مفتوحة استل سيفه، وكان مزمعا أن يقتل نفسه ظانا أن المسجونين قد هربوا. فنادى بولس بصوت عظيم قائلا الآية اللي انت قلتها في البداية: لا تفعل بنفسك شيئا رديا لأن جميعا ها هنا. فطلب ضوءا ده الضابط اللي بتاع السجن، واندفع إلى داخل وخر لبولس وسيلة وهو مرتعد، ثم أخرجهما وقال: يا سيدي، ماذا ينبغي أن أفعل لكي أخلص؟ فقالا الاثنين في بق واحد: آمن بالرب يسوع المسيح فتخلص أنت وأهل بيتك. رائع جدا. طب لو هنتكلم عن ماضي هذا السجان، نقدر نقول انه كان محبوس جوه سجن، يعني قصدي اقول سجن الخطية، لان الرب يسوع في انجيل متى في انجيل يوحنا اصحاح 8 آية 34 قال ان كل من يعمل الخطية هو عبد الخطية، يعني محبوس ومقيد. نقدر نقول كده؟ ممكن. ومش بس هو، كل إنسان مستعبد لأي نوع من الخطية مقيد، عبد للخطية في السجن. مش في ترنيمة بتقول: كنت في سجن الخطايا عبد إبليس الأسيم، تمام، غير مأمول خلاصي ثم نجاني الرحيم. تمام. فكل واحد عايش في الخطية، قصد حضرتك تقول محبوس في السجن بتاع إبليس، في سجن الخطية. تمام. طيب يعني صفاته وهو مسجون في سجن الخطية، هل يعني قسوة القلب، هل يعني الشراسة اللي في حياته دي يعني جابها من فين؟ هو طبعا الشراسة في حياته أخي باسم نتيجة شغلته. يعني هو بيعتقد أنه كل ما يدوس على المسجونين أكتر ويأدب المجرمين ويضربهم، ده جزء من عمله، جزء من عمله البوليسي. طبعا هنا يعني قساوة قلبه ماشية مع شغله، يعني الاثنين نفس الخط. طبعا بس معلش هقطع حضرتك. اتفضل. أنا أعرف ناس شغالين في أماكن زي كده، يعني في البوليس، وإن كان ضابط أو رائد أو رتبة كبيرة أو في الجيش، وناس محترمين وناس مؤمنين وناس بيعرفوا المسيح وخدام للمسيح. مش لازم يعني الواحد طالما شغال في سجن أو شغال في الجيش أو شغال في الشرطة أو أمين شرطة أو شغلان زي كده يبقى قاسي القلب. طبعا مش لازم طبعا يعني. مظبوط. شوف، الحالة الروحية بتاع الإنسان بتتعكس على شغله، على بيته، على كل حاجة. فطبعا واحد بعيد عن المسيح، حتى غريزة الحقد والكراهية والبغضة الموجودة بتتعكس من خلال شغله.
ايوه، يعني مش مبرر ليه عشان هو شغال ضابط او شغال مأمور سجن او سجان انه يبقى بهذه القسوه. لا لا لا، مش مم. مفروض. طب ايه رأي حضرتك مثلا؟ أنا شفت ناس دكاتره يقول لك ملائكه الرحمه، ممرضات ملائكه الرحمه، وفي منتهى القسوه على المرضى. فيعني ما مش عايز التمس ليه العذر، او المشاهد يفهم انه طالما هو شغال كده يبقى لازم يبقى كده، ولا ايه رأي حضرتك؟ تمام، مظبوط. ودي اه. بتأكد حاجة، البعض يقول لك المسيحية ما هياش ديانة عالمية أو يعني تنفع في المجتمع. امم. لا، المسيحية الحقيقية لما بتغير الإنسان بيبقى إنسان صالح في المجتمع، ما بيسرقش، ما بيرتشيش، بيبقى أمين في شغله، أمين في بيته، أمين في حياته. ففعلا المسيحية الحقيقية أي الإيمان الحقيقي بشخص يسوع بيصلح المجتمع. يعني مثلا هل تعتقد ان السجان ده حتى بعد ما تاب وتغير واخذ الرب يسوع في قلبه، هل تعتقد انه غير شغله؟ لا طبعا، اه. ما غير شغله، بس هو اتغير. هو اتغير. هو اتغير. يعني تمام. يكلم المساجين عن المسيح، يعاملهم بكل رقة. اه، لو واحد ممكن هيحبسه، ما هيعمل شغله، لكن في نفس الوقت يكلموا عن المسيح المحرر وكده، ما اضطرش انه يسيب شغله. صح؟ تمام. تمام. امتى اللي يتوب يضطر انه يسيب شغله؟ امتى؟ لما يكون ايه؟ لما يكون شغله مش مظبوط، يعني مثلا بيشتغل في زي الضرايب بتاعت ايام لاوي بن حلفة وزكا اللي كانوا عشارين وخطاه، يعني كانوا بيسرق من الشغل بتاعه. بيسرق. او واحد مثلا فتح خمارة، واحد عامل نادي للقمار. طبعا الحاجات في بعض الاعمال واحد مثلا تاجر مخدرات. اه. ده لازم طبعا لازم يتوب الاول وبعدين طبعا هيسيب الشغل طبعا. اه، يعني لسه كنت في نهضة وواحد بيقول لي انا عايز اتوب، قلت له تقطع الصلة مع كل شخص او شيء او مكان ما يمجدش ربنا. قال لي صعبت السؤال. ليه؟ قال انا شغال في الادوية المضروبة والادوية المخدرة وببيعها باسعار رهيبة. واحد تاني شغال تجارة السلاح الغير مرخص، ما ينفعش. لكن شغال ضابط، شغال في الجيش، شغال امين شرطة، شغال اي حاجة في الحكومة، يتوب وتتغير حياته، يتغير سلوكه، لكن مش لازم يتغير محل عمل. تمام، مش كده؟ اصل مظبوط. في ناس يقول لك ايه، كاش ربنا يتوب عليا من الشغلانه دي ما ينفعش اتوب. لا، السجان تاب وهو شغال سجان. تمام. مش كده حضرتك؟ ده السجان، شوف، مش عايز اقول لك يوم ولا ليله، جزء من الليل غيروا من هالك اثيم الى مؤمن عظيم. غيروا من انسان كان بينه وبين الجحيم شبرين، اه. لانه خلاص بيحط السيف وطريقتهم يروح مرمي على السيف يموت، فتهيأله انه هيرتاح. فكان بينه وبين العذاب الابدي اشبار. كان بينه وما بين السجن الابدي. السجن يبقى الابدي. ده السجن يا دكتور عادل. تمام. يعني تمام. كان شغال، كان محبوس في سجن، سجن الخطيه، كان شغال في سجن، وكانت نهايته الابديه هتبقى سجن. طب يا دكتور عادل، بسأل سؤال هنا، ليه ربنا سمح بالزلزله؟ حصل زلزله لدرجة انه الابواب كلها انفتحت وانفكت قيود الجميع. هل الزلزلة علشان الابواب تتفتح والقيود تتفك، ولا ربنا قصد حاجة للسجان؟ شوف هقول لك، طبعا في ناس بيحتاجوا للزلزال عشان يرجعوا للمسيح. الحياة سهلة مرتاحة، يقول لك محتاج لربنا في ايه؟ كل حاجة ماشية صح. لكن هو بيحبني، واللي بيحبوا الرب بيأدبه، فيسمح بزلزلة، سواء السجن يتفتح، سواء بعد عنك مرض يجي فجأة، مش عارف عيل يجرى له حاجة. في ناس كتير رجعوا للرب وتابوا لما حصل زلزلة في حياتهم. فلما هنا حصلت الزلزلة في أساسات السجن، حصل الزلزلة في أساسات حياته، في داخل كيان اتزلزل. الله، مستقبلي راح، المساجين هربت، هيعدموني بكرة. كان طريقة الرومان اللي يخل بالواجب لازم يموتوه ويجردوه الأول من الرتب وبعدين يموتوه. بص لقى زلزال، انتهيت. اه. كل اللي أنا بنيته عشان أترقى وأبقى مش عارف إيه في البوليس، ده كل ده راح، طب انتهيت. خليني في الزلزلة انت اللي بتحصل في حياة الناس، انت حضرتك خدت كده يعني منها تأمل او سنارة كده، وخدت انه ربنا ممكن يجيب زلزلة في حياة شخص مش راضي يتوب في الظروف العادية. زلزلة ممكن تكون عن طريق مرض، عن طريق تجربة صعبة، عن طريق حاجة تحصل في الولاء، عن طريق حادث،
ممكن عن طريق ضائقة مادية، ضغوط في الشغل. مهم. طب ما احسن يا دكتور عادل نتوب بالذوق احسن. طب هو ليه تخوفني كده؟ انا ال- اتوب يا عم النهارده قبل ما تحصل الزلزالة دي. يا ريت. اه شوف الله مستعد يستخدم اي وسيله. ممكن صوت منخفض خفيف. احسن يا دكتور عادل، احسن من الزلزالة لو سمحت. بلاش حكاية بلاش ربنا يستخدم حكاية الزلزالة دي. بس عايز رايي. اه احنا كبشر طبعنا وحش قوي. بلاحظ حاجه في الاختبارات اللي بسمعها وبشوفها، ان نسبه الهزه العنيفه في حياه الانسان اللي رجع لربنا اكتر من الصوت الهادي اللطيف. ما بلاش. طب ما بلاش دي بقى، مش انا اللي اقولها للمشاهد. قولها للمشاهد. اقولها له، يعني يتوب بالذوق في ظروف حلوه احسن ما ربنا. فعلا انا مقتنع ان دي طريقه، وشفت ناس كتيره لما ربنا ضيق عليهم، يعني زي ما الايه بتقول اضيق عليهم فيشعروا. تمام. صح. يعني زي ذكرت منسى الملك، ربنا خلاه ملك وعظيم جدا، عاش في الشر، ربنا بعت عليه واحد ملك تاني أسره ورماه في السجن وقال اطعموه خبز الضيق، لما تضايق طلب وجه الرب. تمام. بس يعني مش برضو أحسن الواحد يتوب وظروفه حلوة؟ لازم ربنا يعني يعمل زلزال عنيف، لازم ربنا يجيب مثلا ورم خبيث، لازم ربنا يجيب حادث، لازم. ما هو اللي قدامنا النهارده كده. شوف، اتزلزلت اساسات السجن، اتزلزل كيانه الداخلي، بس هو تصرف صح قوي. كان ممكن ينتحر ويصر على الانتحار، لكن هو ما عملش كده. هو فكر الرب عايز يقول له حاجه. وطبعا في زلزله ثالثه حصلت في حياه الراجل ده، ايه هي؟ صوت النعمه بقى اللي هز كيانه من جوه. صوت الصوت اللي جاي من السماء عن طريق واحد سماوي اسمه بولس. لا تفعل بنفسك شيئا رديا لأن جميعنا ها هنا. يعني دي بقى زلزلة الحب. زلزلة الحب هي دي بقى اللي جابته. لا تكلمني عن زلزلة الحب بعد الفاصل. يعني أنا يعني أعجبت جدا بكلام حضرتك، إنه شكرا. في زلزلة العنف لكن وراها حب، وفي زلزلة الحب الخالص، لا تفعل بنفسك شيئا رديئا. تمام. أيها المشاهد الكريم، خليك معانا بعد الفاصل. هذا السجان قاسي القلب، اتغيرت حياته، ربنا بعت له انذار وهو تحذر من خلال الانذار، وربنا النهارده بعت لك نفس الانذار، سواء عن طريق ظروف صعبة انت بتعيش فيها، او عن طريق رسالة حب بيقول لك ما تعملش بنفسك حاجة وحشة، لا تفعل بنفسك شيئا رديا. أهلا بك مرة أخرى عزيزنا المشاهد في آخر إنذار. كان الكلام قبل الفاصل عن سجان فيليبي اللي ربنا عمل زلزلة في حياته وبعت له رسالة حب وتحذر. تعالوا مع بعض نشوف الكمال الحلوة لقصة سجان فيليبي، إزاي اتغير وإزاي بقى إنسان جديد. أهلا بك مرة تانية يا دكتور عادل. أهلا يا أخي. بس دكتور عادل، قبل ما أشوف إزاي اتغير، ناس كتيرة بتفكر لما تيأس من حياتها أو تيأس من حل مشاكل وظروف صعبة في حياتها تنتحر، وكأن الانتحار هو الحل. هل الانتحار
بيحل المشكله. الإجابة لا، هو بيعقد المشكلة. اه. لأن بولس لما قال له لا تفعل بنفسك شيئا رديا، أعتقد شخصيا إن هو يقصد حاجتين. الحال اللي هتموت نفسك وهتخش في جحيم أبدي، يعني الشيء الردي هنا موتك الحرفي وموتك الأبدي. طبعا لازم ان كل واحد يعرف انه مش كل الواحد بيموت بيرتاح، لا. ده اللي بينتحر ده كمان يعني يعني بتوجه ليه تهمة قتل نفس، لأن تمام. نفس مش ملكي. يعني تمام. هو إن كان عمل مصايب في حياته ضاف عليهم مصيبة مهم. اللي هي مصيبة القتل. بس أحيانا كتيرة يا دكتور عادل الواحد ييأس يفشل من نفسه. يعني مثلا واحدة تتفضح مثلا في خطية جنسية، أو واحد يتفضح في يتكشف مثلا رصيده المالي وهيتحبس، مهم. وهو يعني شكله إنسان محترم في المجتمع وكده، فبيقول لك أفضل أموت وأنتحر من إني أواجه الفضيحة. مهم. ولكل فضيحة لها حل عند المسيح. هل في حل آخر غير إني أنتحر وأخلص من نفسي عشان ما تفضحش؟ شوف، ساعات اقول ايه، نهاية الانسان هي بداية المسيح. هنا هو انتهى، كان قدامه حاجتين: يا اما يموت نفسه يخش الى الجحيم الابدي، يا اما يجي للشخص اللي هو بيبتدي حياة جديدة ورجاء جديد وامل جديد. فرأى انه الراجل استجاب. طب ما كان ممكن يقول له لا تفعل بنفسك شيئا رديا، لكن في حالة يأس زي يهوذا الاسخريوطي اللي انتحر لما سلم المسيح يروح مموت نفسه. امم ياما ناس بيموتوا نفسهم كنوع من بحث عن راحة الضمير، لكن ده الضمير بيولع في أو الجحيم هروب من الابدي. المشكلة زي ما بقول لحضرتك. يعني مثلا واحدة عايشة في النجاسة وفي السر اتفضحت، برضه بيبقى موقف يعني رهيب يا دكتور عادل. او واحد مثلا يتكشف ماديا، وواحد محترم فاتح شركة رجل اعمال، فبيقول لك ازاي مثلا اتحبس، ازاي مثلا اكيد اهلي هيموتوني، مثلا البنت تقول اول اهلي هيموتوني ان فضحت. ولا لو جت للمسيح الرب له في الموت مخارج. هقول لك حاجة، واحدة كانت زانية، اه. ومش بس زانية، ما في ناس بيزنوا مش حدش دريان بيهم، واتمسكت في ذات الفعل في انجيل يوحنا اصحاح 8، اه. وجابوها للمسيح. ودي كانت ميتة من كل ناحية، يعني يا تنتحر يا يرجموها. طيب ايه رأيك ان دي طلعت من محضر المسيح قديسة؟ ولا انا ادينك، اذهبي ولا تخطئي. اللي انا عايز اقوله انه الكتاب بيقول ايه؟ بيقول طوبى للذي غفر اثمه ايه كمان وسترت خطيئته. اه. يا الرب مستعد ياخد الخاطي الزاني الحرامي المفضوح في الجرايد اللي دخل السجن بسبب سرقة او نهب او قتل، ومش بس يغفر له ويخليه يغطي، عارف يعني تستر خطيته، يعني هيقول له هشيل من افكار الناس ماضيك. مش هيقولوا لك فلان اللص، لا، فلان الاخ فلان، الاخت فلان القديسه. دي يعني شغلة ربنا يا يعني يبقى جماعه. مثال عظيم قدام الناس. عارف مره فكرت في حاجه بس ما هقولها لك على الماشي. المراه الخاطيه بتاعت اللي انا اتكلمت عنها دلوقتي بتاعت انجيل يوحنا اصحاح 8، آه. هي فين النهارده؟ مع المسيح في السماء. حلو. اه. طيب لو المسيح في السماء يجي، هل يتجرأ واحد حتى من القديسين اللي فوق يقول لها إيه مش انت بتاعت انجيل يوحنا اصحاح 8؟ يقدر؟ لا. هل يقدر ملاك، هل يقدر رئيس الملائكه ميخائيل يجي يقول لها ايه اللي دخلك هنا يا زانيه؟ الرب يقول له اوعى تقول زانيه، قول القديسه فلان. طب اقول لحضرتك يعني احتمال اخر. اتفضحت، اتوب واجي للمسيح واتغسل بدمه، وان شاء الله بعد كده حتى الناس ما تسامحنيش وتموتني اروح السماء. يا عزيزي دي شغلته. سترت خطيته، يعني خلاص بيغطي عليها، ويبقى الانسان في نظر، حتى في نظر الناس هينسيهم الرب هذا الماضي الأسود. خصوصا مع بعض السيدات والبنات بيبقى ليهم ماضي معين، دايما انا بشجعهم، اه. بقول له حتى الماضي هيغسله الرب من ذاكرة الناس وهيوري الصورة الجديدة. يعني المسيح كله رجاء، كله بركة. بفترض لك في المجتمع الشرقي بتاعنا الناس ما نسيوش، الناس ما غفروش، الناس مسكوا البنت موتوها، بس كانت تابت اتغسل ماشي بدم خلاص، المسيح. أنا طبعا مش احسن من الانتحار؟ ماشي يعني في ماشي. كل الاحتمالات. انا اتمنى يعني بعينيك اللي كلها نعمه الناس كمان يكون عندها
نعمة أو الرب يسوع يغطي ويغفر الماضي، وكمان يدي انطباع جديد للناس. تمام. يقول لك البنت دي بقت محترمة، تابت وتغيرت، وأحسن واحد ممكن يرتبط بيها. أتمنى ذلك، لكن بفترض يعني أسوأ الافتراضات هنا في العالم إنه الناس ما غفروش، وإن الراجل دخل السجن اللي اتفضح، وإنه اتحكم عليه بالحبس، وإنه أي حاجة، بس يكون قبل ما يحصل الكلام ده تاب، والزلزالة دي كسبب بركة لحياته، آمن بالمسيح، حصل على الغفران، سترت خطيته أمام عيني الله، يموت ويروح السماء حصلت بدل ما يموت مع ويروح الجحيم. حصلت مع اللص اللي على الصليب. اه في نظر الناس لحد ما مات اه مجرم، والمجتمع اتخلص من امثاله. اه لكن في نظر السماء ايه؟ انه اليوم تكون معي في الفردوس. دي تاكيد لكلامك. طيب. ماشي. طيب السجان سأل سؤال، ايوه. وكانت الإجابة واضحة. أنا بسأل حضرتك هذا السؤال: يا سيدي ماذا ينبغي أن أفعل ايوه. لكي أخلص؟ سؤال واضح، أعمل إيه علشان أخلص؟ دايما بقول حاجه اخي باسم في الموضوع ده، ان ده اخطر سؤال وابسط اجابه. اخطر سؤال لازم كل انسان يساله مره في حياته او يتساءل به: ماذا ينبغي ان افعل لكي اخلص؟ السؤال ده الشيطان بينسيه لنا. ماذا ينبغي ان افعل لكي اتخرج، اتعلم، ابني بيت، احوش، اربي ولادي؟ كل ده مش وحش، بس اخطر سؤال في حياه كل انسان، وبقولها بوضوح، لازم ولو مره في حياتك تسال نفسك وتقف تقول: ماذا ينبغي ان افعل لكي اخلص؟ اخطر سؤال. عشان لكن ليه بقول ابسط اجابه؟ لانه انا متوقع الراجل السجان ده ماذا افعل يعني إيه؟ يا جماعه اجيب الثروه بتاعتي والفلوس واوزعها على الفقراء؟ قالوا له لا. يعني إذا كان سؤال السجان إنه ادوني لستة حاجات أعملها علشان أخلص، يعني كان الخلاص في ذهنه عن طريق الأعمال. عارف لو قالوا له قطع نفسك حتت عشان حتى تكفر عن سيئاتك واللي عملته معانا، اقول لهم مستعد. ادفع، اعمل، روح قدس، اعمل اي حاجه. لكن تعرف الإجابة لم تكن تخطر على بال هذا الرجل. وأشكر الرب يسوع أنه سجل لنا دي في الكتاب. عارف يقول لك إيه؟ فقالا. يعني إيه؟ بولس وسيلة. انتوا متفقين يا جماعة؟ كل كلمة تقوم على فم شاهدين. لا، وقالوها في بق واحد، يعني ما اعترضوش. واحد قال له خلاص صعب، والتاني قال له لا خلاص سهل. اتفقوا. ده كلام المسيح، كلام الرب. آمن. هو بيقول أعمل، قالوا له لا. آمن، صدق. آمن بمين؟ آمن بالرب يسوع المسيح. يعني أنت راجل بتاع أوثان مالكش في الدين، لا، اقبل يسوع المسيح رب على حياتك. نمرة اللي بعدها مفيش حاجة، إنك هتخلص فتخلص كده على طول. فالتعقيب يعني آمن تخلص. قال لا، وإيه وتخلص، والخلاص تاخد الخلاص بتاع ربنا، تخش بيه بيتك. الأهل بيتك هيشوفوك اتغيرت، هيسمعوا كلامك الحلو، هم كمان تخلص أنت وأهل بيتك. حلو إن الواحد اللي يخلص يكون سبب بركة لبيته. يعني زي ما يشوع بن نون قال: أما أنا وبيتي فلنعبد الرب. شوف في ميزة في الراجل ده، عارف إيه؟ إنه صدق. يقول لك إيه؟ اتمرمي عند رجليهم. وأنا متأكد هو عند رجليهم ما قال لهمش لا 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 ده الموضوع مش بالبساطة دي. قال لهم: قبلت يسوع المسيح رب وسيد على حياتي. أيوة. حاسس بإيه؟ قول له: يا رب سامحني، اغفر لي كل خطاياي، سامحني على الماضي. يا رب أنا إنسان خاطي وكنت هموت دلوقتي وأخش الجحيم، لكن بيقولوا لي الرجالة بتوعك إن أنت بتقبل الخطاة، أنت بتحب الأثمة، بترحم القتلة، سامحني يا رب. هي حضرة السجان قال لهم حاسس بسلام. قالوا له: مبروك عليك الخلاص. وفرح. يقول لك: تهلل دي. مع أهل بيته إذ كان قد آمن بالله. أيوة. طيب يا دكتور، ظهرت أعمال الإيمان وثمر الإيمان في الراجل ده بعد ما خلص. يعني غسلهما من الجراحات. أيوة. صنع لهما مائدة. ففرح في بيته، فرح في قلبه. يعني نقدر نقول دي ثمار الإيمان وثمار التغيير. أعتقد بص، هو خدهم وطلع على فوق، ما هو ساكن بيبقى ساكنين فوق السجن. وخبط ودخل، مراته لقيته وشه منور: مالك؟
قالت له: انت عمرك ما كنت بتبتسم ودايما بتخش تسب وتلعن. قال لها: يسوع خلصني. قال: ومين دول؟ جايب مساجين هنا من تحت. قال لها: دول مش مساجين، انا اللي كنت مسجون زي ما انت قلت مسلسل. ايوه. ومين دول؟ قال لها: ده الاخ بولس والاخ سيلا. جايب مجرمين هنا. قال لها: انا المجرم، انا الخاطي. يلا يلا جهزي اكل بسرعه، ما هي صنع لهم مائده هي بقى. وبعدين ايه؟ وبعدين هي بتجهز السفره. ايوه. واخد بالك؟ وهو بيعمل ايه؟ راح فتح الاجزخانه الصغيره وطلع الادويه والحاجات والملطفات وركع عند رجلين بولس وسيلة. تغيير. لو ايه، وعارف طبعا ما شفتهاش، بس انا عارف كان في دموع نازله. ما انا عارف خيالك الخصب الحلو. لا، بولس يقول له: ايه الماده السخنه دي؟ يقول له: ده دموعي. سامحنا يا بولس. يقول له: ما احنا اذا احنا كنا اوحش منك، المسيح سامحنا. اشكر الرب. وبعدين يبتدي كل يطبطب عليهم كده، حط القطن بالشاش بالبتاع. وبعدين بعد شويه اتعشوا مع بعض واشتغل التسبيح في البيت كله. في امتى؟ الساعه 3 الفجر او 4 الصبح. مجدا إيه للرب. إذ كان قد آمن بالله. مجدا للرب. آخر تأمل، يعني في مرة جاني مش عارف توافقني فيه ولا ليك تعليق. أنا بشوف في بولس وسيلة رمز صغير للرب يسوع المسيح، لأن دخلوا السجن طبعا واختيارا. لو قالوا إحنا رومانيان ما كانش حد دخلهم السجن، لكن هم فضلوا إنهم يدخلوا السجن وهم أبرياء عشان هذا المذنب يخلص. مرة افتكرت الرب يسوع اللي راح للصليب وهو بريء عشان أنا المذنب اللي محبوس في سجن إبليس أخذ حياة أبدية. هل توافقني في التأمل ده؟ 100%. دخلوا السجن عشان يطلعوا الراجل من السجن السجان. دخلوا سجن حرفي عشان يطلعوه من سجن أبدي. وما زال الرب يسوع يريد أن يخرج نفوسا من السجن الأبدي لكي تقبل الحرية في شخص يسوع المسيح. شكرا للرب من كل فضل. أيها المشاهد الكريم، الراجل ده كان محبوس في سجن الخطية، كان شغال في سجن، وكانت نهايته هتبقى سجن أبدي. جاله إنذار من عند ربنا عن طريق زلزلة زي الظروف الصعبة اللي حاصلة في حياتك، لكن كمان كان في زلزلة اسمها زلزلة الحب. ما تعملش بنفسك حاجة وحشة، لا تفعل بنفسك شيئا رديا. كانت النتيجة تحذر من الإنذار الإلهي وقال: أعمل إيه عشان أخلص؟ أترى الخلاص مش بالأعمال، آمن بالرب يسوع المسيح فتخلص أنت وأهل بيتك. الرب النهاردة بيقول لك: ضع ثقتك في عملي على الصليب، تعالى سلم حياتك ليا، سلم حياتك للمسيح ترتاح. صدقني هتدوق معنى الفرح الحقيقي. اوعى تفكر في الانتحار يعني حل مشكلتك، ستزداد المشاكل تعقيدا، سوف تذهب إلى السجن الأبدي، إلى الجحيم إذا انتحرت. لكن تعالى للي راح طوعا واختيارا للصليب عشان يطلعك من سجن الخطية. تعالى النهاردة اتحذر عن طريق هذا البرنامج وعن طريق هذه الشخصية اللي ربنا حذرها فتحذر. إذا حلقة النهاردة أثارت عندك أي سؤال أو استفسار، ممكن تراسلنا، تبعت رأيك بكل صراحة وتسألنا وتبعت لنا وتراسلنا على العنوان أو الإيميل اللي هيظهروا دلوقتي على الشاشة. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، الرب معك.